صارت مع الاسف. احنا ضد اللقطات هذوما اللي قاعدين اللاعب يتكاثروا الترجي يوسف البلايلي في مثال. ملاعبنا. مش كان يوسف بلايلي، يوسف بلايلي واحد من برشا ملاعبيه. نحن اذا كان مش نحكيو زاد نتاع باجة كيف كيف. صحيح، فما لاعب الاولمبي الباجي، فما لاعب النادي الافريقي اسامة السيري زاد نفس اللقطة نتاع يوسف البلايلي قام بها في مباراة الدربي ولم يقع معاقبته ولم يقع مساءلته. ما ريناش هالحمله. شكون نحملوا نكمل لك الفكرة برك، ما ريناش هالحمله الكبيرة كما تو. علاش؟ لانه تو قربت نهاية الموسم، كل واحد يضرب على drapeau. اذا كان انت باش تجي تعاقب عبد على خاطر ماهوش ما عنده حتى علاقه. سامحني. l'acte اللي صار في الملعب احنا ضده، لكن l'arbitre ما قيدوش، يعني الحكم لم يدون ذلك. اذا كان انت باش ترجع للبث التلفزي وتاخذ لقطة لقطة من البث التلفزي، لازمك يعني ترجع للاخرين زاد لهنا في نطاق.